अस्सलामुअलैकुम सामीन। 15 रजबुल मुरज्जब और 27 जनवरी है। आज की खबरों की शुरुआत दारुल उलूम वक्फ देवबंद के उस्ताद तफसीर व हदीस हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद वासिफ उस्मानी कासिमी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन्नज्मि इज़ा हवा मा ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى صدق الله العظيم.